السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم حبايبي في قناة خيط وغرزة. النهاردة بأمر الله عندنا فيديو جديد من فيديوهات اساسيات الكروشيه والتريكو للمبتدئات. النهاردة هنتعلم ازاي نبتدي تريكو بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا. يعني النهاردة اول فيديو واول خطوة في تعليم التريكو. يلا بينا نتعلم ازاي نبتدي تريكو بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا. تابعوني لاخر الفيديو علشان نتعلم ازاي نبتدي ونستفيد من كل تفصيلة وتركاية في تركات الفيديو ده. هنقول حاجات مفيدة جدا ازاي نبتدي تريكو بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا لو انتي اول مرة تشتغلي تريكو. النهاردة بأمر الله الفيديو ده ليكي وهيساعدك ازاي تمسكي الإبرة التريكو وتشتغلي بيها وتبدأي مشروعك التريكو. ما تنسيش اللايك والسبسكرايب وتفعيل الجرس علشان يوصلك كل جديد على القناة، وتابعيني لآخر الفيديو. ويلا بينا. كل اللي هنحتاجه إبرتين تريكو وخيط، يفضل يكون سميك شوية علشان التعليم في البداية. يفضل يكون سميك. لو انت ما عندكيش خيط سميك او تخين عادي جدا. لو الخيط عندك رفيع تقدري تجوزي الخيط وتعمليه دبل وتشتغلي بيه، مفيش اي مشكلة خالص خالص معانا. ونختار الابرة المناسبة للشغل. زي ما اتفقنا احنا عملنا فيديو مخصوص وتعرفنا فيه على الابر وازاي نختار الابر، والابر بتبقى مرقمة على حسب حجم الشغل، حجم الخيط. انا عندي ابرة رقم 5 هشتغل بيها. وعرفنا كمان ان الخيوط التريكو قصدي ابر التريكو بتختلف حجمها. يعني بنبتدي من رقم 1 مثلا، كل ما نرتفع بالارقام كل ما حجم الابرة بيكبر. يعني عندي رقم 1 دي بتبقى صغيرة جدا جدا، رقم 2 اكبر منها حبة، رقم 3 اكبر، وهكذا وهكذا لحد ما نوصل لارقام كبيرة. وكل ما يكبر الرقم كل ما حجم ابرة التريكو تكبر. ابر التريكو لازم بتبقى ابرتين بيجوا كده توينز مع بعض. ما ينفعش التريكو يبقى ابرة واحدة ابدا، مش زي الكروشيه. وبتبقى الابرتين كده فيهم حاجز، لان انا ببساطة الشغل كله بيبقى على الابرة، فلازم الحواجز دي تبقى موجودة تمنع الشغل ان هو يخرج من على الابرة او تخرج منه غرزة او حاجة او تبوظ. فالحواجز دي موجودة في كل ابر التريكو باستثناء الابرة الدائرية اللي بتبقى متصلة ببعضها بسلك، ودي بتبقى ابرة الرقبة اللي هجيبها لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجاية وهنتعرف عليها. فكل ابر التريكو عندي لازم بيبقى ليها حاجز كده اهو، وبتيجي في باكت كده مع بعضها الابرتين، ما بيبقوش منفصلين، بيبقوا توينز مع بعض زي ما اتفقنا. فاحنا هنبتدي نجيب الابرة بتاعتنا وهنبتدي نعرف ازاي هنخلي شغلنا كله على الابرة. ونبتدي شغل التريكو مختلف شوية عن شغل الكروشيه. احنا شغل التريكو علشان نشتغله لازم نبقى محددين مقاساتنا قبل ما نشتغل. يعني ما ينفعش نشتغل مشروع واحنا مش عارفين المقاسات اللي هنشتغل بيها، لان احنا ببساطة بنبني الشغل كله من البداية على الابرة بالمقاسات بتاعتنا، وبنبتدي نكبر بالشغل وهو على الابرة، عكس الكروشيه حبايبي. يعني انا عندي الكروشيه ببدأ بحاجة بسيطة، بغرزة بداية بسيطة، وابتدي اكبر واعلى بالشغل لحد الحجم المناسب ليا. لكن التريكو مختلف شوية. يعني التريكو لازم احدد حجم ومقاسات الحاجة اللي انا هشتغلها قبل ما ابتدي تريكو خالص. والحجم ده بنحدده يا اما بنعرف عدد الغرز من الباترون اللي احنا هنشتغل بيه، يا اما بالسنتيمتر او بالمزورة هنقيس بالسنتيمتر، يا اما بعدد غرز. يعني مش بنمشي عشوائي ابدا في التريكو. التريكو بالذات بيبقى لازم محددين غرزنا والمشروع اللي احنا هنشتغله حجمه ومقاساته كويس قوي قبل ما نبتدي، علشان لا قدر الله ما نجيش في نهاية الشغل او في منتصف الشغل نلاحظ ان المقاس مش مظبوط ونضطر نفك الشغل نبتدي من اول وجديد. لا، التريكو مختلف شوية عن الكروشيه يا حبايبي. فاحنا علشان كده لازم نبدأ بأساس سليم ونبقى عارفين مقاساتنا كويس قوي. فاحنا علشان كده يعني المعلومة دي مهمة ولازم تحطوها في بالكم، ان انتوا تركزوا خالص في موضوع المقاسات ده وتاخدوا المقاسات مظبوط، سواء بالسنتيمتر او بالعدد زي ما اتفقنا. وطبعا تثبتها كده على الإبرة وهنبتدي نشتغل.
هبتدي معاكم بأول طريقة لملي الغرز على لتعبئة الإبرة التريكو دي بالغرز. أول طريقة سهلة معانا، يمكن كتير مننا يعرفها، يعني ما مش غريبة، أخدناها في المدرسة، تعلمناها من حد كبير عندنا في العيلة. زمان كانت الأمهات تحب قوي شغل التريكو ده، ووسيلة التسلية كانت تقريبا الوحيدة. الأشغال اليدوية كانوا بيهتموا بيها، فلو حد شاف مامته أو أخته الكبيرة أو كده، فالطريقة دي ممكن يكون عنده خلفية بيها. هي طريقة سهلة وبسيطة. أنا ببتدي أمسك الخيط القصير، أخليه على الناحية اليمين كده اهو، وهلف الخيط على صوابعي كده، وهبتدي أدخل الخيط المتصل بالبقرة هيبقى على صوابعي كده من الناحية الشمال، وهبتدي أدخل بالإبرة كده اهو في الحتة دي كده اهو، أدخل كده اهو تمام كده. اثبت الابره كده، وهاجي بالناحيه الشمال بالناحيه اليمين، وهاخد لفه كده. ده الخيط القصير على الناحيه اليمين كده اهو، بلفه كده على الابره وبخرج بيه من قلب اهو، من قلب الخيط، واشد كده. كده بقت عندي بنيت غرزه على الابره، يعني دي غرزة بداية وبعديها بنيت غرزة على الإبرة زي ما انتوا شايفين كده، وهكذا من غير أي صعوبة. بمسك الخيط القصير كده على إيدي اليمين، وبلف كده الخيط على صوابعي، وبدخل بالإبرة كده اهو، وبفضل جوه الدايرة دي لحد ما ألف الخيط كده اللي في إيدي اليمين، واروح خارجه بيه من الدايره كده اهو، واشد كده، وادي كمان غرزه. شايفين البساطه، شايفين السهوله، حاجه كده ما فيش اسهل من كده والله يا جماعه. اهو هنكرر بنفس الطريقه. احنا كده عملنا 3، وليكن مثلا العدد المطلوب مننا 10 بالتقريب. احنا قلنا هنشتغل بالتقريب، ده فيديو تعليمي. هبتدي كده الخيط على صوابعي كده اهو، ده الخيط المتصل بالبقرة، وهجيب الإبرة وادخل كده من تحت لفوق جوه الدايرة كده اهو، وافضل جوه الدايرة والف كده، وهخرج بيها تاني، اشد الخيط اللي على اللي في ايدي الشمال، اشده بالطريقة دي. عملت الغرزة رقم 4. تاني باجي امسك الخيط كده على صوابعي، وباجي بالإبرة بدخل كده اهو، وبلفه كده. دي الطرف القصير اللي على الشمال هو اللي بلف منه وبستعمله اهو، وبخرج وبسلت الإبرة من على بسلت الخيط من على صوابعي، وبشد كده، بتعمل عندي غرزة. شايفين الجمال؟ شايفين السهولة؟ بدأت أعمل أنا كده، عملت 5 غرز على الإبرة. بلف تاني بنفس الطريقة، باخد الخيط كده على صوابعي، وباجي هنا اهو، وبدخل بالإبرة، وباجي بالفتلة اللي في ايدي اليمين، وباخد لفة كده على الإبرة، وبخرج بيها وصلت الخيط اللي في ايدي الشمال زي ما انتوا شايفين كده. شايفين البساطة اهو؟ بدأت تكبر معايا الغرز وتزيد كده، بقيوا 6. احنا قلنا هنعمل بالتقريب كده 10. هنكرر تاني، هنلف الخيط وهندخل كده من غير اي قلق او مشكلة، وهنخرج تاني بيه وهنسلته كده وهنشده اهو، ونشد كده علشان نظبط. هيتشد كده معايا
ما نشدش قوي، عايزين الغرز تبقى مرنة كده معانا في الحركة ورايحة جاية معانا كده على الإبرة، مش عايزين نشدها قوي بحيث ان تبقى حركتها بطيئة كده وبتشد معانا على الإبرة ونشتغل بالعافية. لا، احنا عايزينها مرنة كده. وما تقلقوش من حاجة، ما دام مقاس الإبرة مظبوط ومقاس الخيط مناسب للإبرة، الشغل هيطلع زي الفل معانا، ولا نشد قوي ولا نرخي قوي. في نفس الوقت مش عايزينها مرخية قوي بحيث ان الخيط يبقى مبهوأ معانا كده في الإبرة. لا، احنا عايزينها مظبوطة، ولا مشدودة ولا مرخية. هنكرر تاني، هنلف الخيط على صباعنا كده وهندخل كده اهو، وهنجيب الخيط اللي في ايدنا اليمين كده اهو ونلفه كده لفة بسيطة ونخرج كده ونروح سايبين الخيط كده اهو ونشده اهو يا حبايبي. يا رب تقدروا تستفيدوا من الفيديو. يلا معايا كده بالخيط والإبرة بتاعتكم 3 4 5 6 7 8. انا فاضل لي كده غرزتين واوصل لل10 اهو. ادي واحدة لفة كده واخرج بيها كده واشد، مفيش اي صعوبة خالص. دي بداية تريكو. اخر واحدة بقى هعملها معاكم. بنحاول ان احنا الشغل يبقى على نهايات الابرة، يعني ما نسيبوش لجوه، ما نسيبش الخيط يدخل لجوه كده والغرز تدخل لجوه علشان يبقى التعامل سلس. بنخليها على نهايات الابرة، بنلف كده وبندخل كده، بناخد اللفة بتاعتنا وبنخرج ونشد كده. مفيش اي صعوبة يا جماعة. دي كانت اول طريقة من طرق وضع الغرز على إبرة التريكو. احنا قلنا بالعدد، احنا بنعمل عدد عشوائي النهاردة للتعليم فقط. عملنا 10 غرز على الإبرة علشان نبتدي بيهم شغل. هناخد الطريقة التانية، هنبتدي في الطريقة التانية من طرق تجميع الخيط على إبر التريكو. هنلف الخيط لفتين كده على صوابعنا، هيبقى كده من قدام حرف الاكس ومن ورا الخيطين جنب بعض بالطريقة دي. هدخل بالإبرة تحت الخيط الأولاني واسحب الخيط التاني بالطريقة دي. عملت عقدة بداية على غرزة على إبرة التريكو عشان أبتدي أجمع الغرز. الطريقة التانية من تجميع الغرز، أنا بستعمل الخيطين كده مع بعض، مش بفصلهم عن بعض زي الطريقة الأولى. أنا بحسب في التريكو عقدة البداية دي بتتحسب غرزة عكس الكروشيه خالص، يعني دي بعدها من ضمن العدد بتاعي. أنا بجيب الخيطين كده مع بعض وبدخل افصلهم عن بعض كده بصوابعي كده اهو. باخد طرف منهم على صباعي وباخد الطرف التاني على الصباع التاني بالطريقة دي، وبمسك بباقي صوابعي بتحكم في الخيطين كده اهو زي ما انتوا شايفين. تاني بدخل في طرفين الخيط وبفرقهم عن بعض كده، باخد طرف على صباعي ده والطرف التاني على صباعي ده كده اهو، وبمسك الإبرة وبدخل بيها في الطرف الخارجي اللي هو ناحيتي أنا من الخيط اهو. تاني هندخل نفرق الخيط بصوابعنا كده اهو. هعمل طرف على صباعي واخد الطرف التاني على الصباع الإبهام كده. بدخل في الطرف اللي ناحيتي أنا، هو الطرف الخارجي للخيط كده اهو، في الطرف الخارجي، وباخد معاه الطرف الخارجي للخيط اللي على صباعي التاني كده اهو، وبخرج بيه وبروح سالته الخيط كده من على صباعي صباع الإبهام وبشده. عملت غرزة على الإبرة، بنيت وجمعت غرزة على الإبرة اهي. كمان دي تعتبر غرزة بسطر، يعني غرزة دبل زي ما بنقول كده، غرزة دبل كبيرة شوية. تاني الخيط ده
بيبقى ثابت على صباعي ده، والتحكم كله بيبقى في الصباع التاني، او بسلة الخيط من على صباعي التاني في كل غرزة بجمعها، انما الخيط اللي على صباعي ده بيفضل ثابت ومشدود كده بالخيط. هنجرب تاني وهنشوف تاني اهو. بحط الابرة كده وباخد الطرف الخارجي ده اللي من ناحية بره كده وبخرج بيه وبشد وبسلت. يعني انا خرجت الخيط من صباعي ده، كل مرة بخرج فيها الخيط من صباعي ده اهو، بلفه كده وبخرج، باخد كده وباخد كده واخرج واخرجه من صباعي ده كل مرة على الحالة دي. لكن الصباع ده لو تلاحظوا الخيط ثابت عليه، ما خرجتوش في ولا مرة. ده طول ما انا شغالة بجمع في الغرز بعمل الحركة دي. بحط الابرة كده اهو وبدخل باخد الخيط من الطرف الخارجي على صباعي التاني وبخرج بيه كده وبسلت من على صباعي ده وبشد. بس كده انا كده جمعت. يلا تاني اهو، بدخل تاني اهو كده اهو في الطرف ده وبجمع كده. دي طريقة سهلة وبسيطة جدا وقديمة في شغل التريكو، واكيد في كتير مننا يعرفها، او على الاقل شاف حد عنده في البيت شغال بيها، او اخدها قبل كده في المدرسة وهو صغير وبيرجع يفتكرها معانا تاني اهو. مفيش اي صعوبة. بدخل هنا اهو وبعلى كده بالابرة وبروح اخد الطرف الخارجي ده واخرج بيه واسلت كده من على صباعي الابهام واشد، ببني غرزة وبجمع غرزة تاني، بروح راجعة ولفة تاني الخيط على صباعي. كل مرة برجع والف الخيط على صباعي كده اهو، وباخد الطرف الخارجي ده اهو واخرج بيه واسلت من على صباعي واشد اهو. مفيش اي صعوبة خالص يا جماعة. زي ما قلنا دي طريقة سهلة وبسيطة ومتعارف عليها في اساسيات التريكو، تقدروا تستعملوها. انا عن نفسي بحبها وبستعملها من اكتر الطرق. احنا عملنا كده 2 3 4 5 6 7 8 غرز على الابرة، فاضل لنا غرزتين ونوصل لعدد 10. احنا قلنا هنعمل عدد 10، عدد تقريبي كده. هندخل ونفصل تاني الخيط بايدينا كده اهو كده اهو، وناخد الخيط كده ونسلت من على صباعنا ونشد، وما نشدش قوي زي ما اتفقنا. احنا عايزين الغرزة مرتاحة كده على الابرة بحيث الشغل معانا يبقى سلس ومريح ومفيهوش اي صعوبة، ولا نشده قوي ولا نرخيه قوي. الخيط يبقى مظبوط كده ومرتاح رايح جاي على الابرة بالطريقة دي عشان يبقى سلس معانا في الشغل وما يبقاش شادد. وطول ما الخيط مقاس ومناسب للإبرة ما تقلقوش من أي حاجة اهو كده. أنا عملت 10 غرز اللي أنا محتاجاهم على الإبرة، ودي كانت الطريقة التانية معانا. يلا بينا نشوف الطريقة التالتة. في الطريقة التالتة أنا هستعمل غرزة الكروشيه، هدخلها معايا في تجميع الغرز على إبرة التريكو. بما إننا قناة مشتركة بقى بين الكروشيه والتريكو، فأنا مش هحرمكم من الطريقة دي. هي طريقة سهلة وبسيطة جدا جدا، وبرضو اللي مش هيستعمل أي طريقة من الطريقتين اللي فاتوا يقدر يستعمل الطريقة دي معانا. المرة دي بقى أنا هعمل عقدة البداية بإبرة الكروشيه وهثبتها على إبرة التريكو عشان أجمع بيها الغرز. هنعمل عقدة بداية، احنا هنسيب طرف من الخيط على حسب عدد الغرز. هنعمل عقدة بداية كروشيه زي ما اتعلمناها في الكروشيه. عقدة بداية عندي هنا اهو اهي، بنيت عقدة بداية. باجي اجيب إبرة التريكو واحطها جنب إبرة الكروشيه بالطريقة دي، بس تبقى عندي فوق الخيط وابتدي اجمع بيها. هنشوف هنشتغل ازاي. همسك كده الخيط هلفه على صباعي كده وهبتدي اجمع.
هشتغل عادي يا جماعة كأني بشتغل كروشيه. هاخد لفة كده واخرج بيها من عقدة البداية اللي انا عملتها، كأني بشتغل غرزة السلسلة بالظبط في الكروشيه. شايفين انا عملت عقدة وبنيتها بغرزة الكروشيه فوق غرزة التريكو. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ احنا عندنا الفتلة كده جت من فوق، لا احنا بقى ايه عايزينها من تحت عشان نعرف نشتغل بيها. هنلفها كده ونجيبها من تحت ونشتغل واحدة كمان اهي. خدنا لفة وخرجنا بيها من على ابرة التريكو، حوطنا ابرة التريكو بالغرز بتاعتنا، ودي طريقة الشغل بتاعتنا. هنكرر تاني. هنعمل ايه؟ هنلف الخيط كده اهو، وهنعمل كده اهو، ناخد لفة كأننا بالظبط بنشتغل غرزة سلسلة بس بنحاوط بيها الإبرة التريكو اهو. بدأ يجمع معايا غرز على الإبرة زي ما انتوا شايفين نفس النتيجة. عندي غرز متجمعة على الإبرة، وببدأ أشوف العدد بتاعي كام. تاني بودي الخيط من تحت، بعديه من تحت إبرة التريكو، وباخد لفة بإبرة الكروشيه وبخرج بيها ببساطة جدا جدا. شايفين عملت غرزة سلسلة على إبرة التريكو وحودت إبرة التريكو بعدد من الغرز. دي طريقة سهلة جدا جدا للمبتدئين علشان يتعاملوا مع البدايات بطريقة من غير ما يخافوا ومن غير ما يقلقوا من أي حاجة. انت كده احنا اتعلمنا كروشيه وازاي نبتدي وازاي نمسك الإبرة، فالموضوع سهل وبسيط جدا معانا. احنا بنودي الخيط من ورا كده وبناخد اللفة كده وبنخرج بيها من على إبرة التريكو. شايفين الجمال والمنظر والبساطة. احنا عملنا كده 6 غرز. بنرجع الخيط زي ما اتفقنا وبناخد لفة وبنخرج بيها كده اهو كده 7. نفضل برضو ملتزمين بالعدد اللي احنا عايزينه. اهم حاجة العدد في التريكو او المقاس اهو يا جماعة. شايفين الجمال والبساطة. بنلف تاني الخيط كده نجيبه تحت إبرة التريكو. لازم دي أهم تركاية في الموضوع علشان نعرف نشتغلها صح. اهو عملنا كام غرزة كده؟ 4 6 8 9. فاضل لنا غرزة، دي آخر واحدة هنعملها. هنلف كده ونسحب كده الخيط بلفة كروشيه عادي جدا اهو، مفيش اي مشكلة. هنخرج بيها من جوه الدايرة غرزة سلسلة. ودي كانت اخر طريقة معانا من طرق تجميع الكروشيه، طرق تجميع غرز التريكو، تجميع الغرز على إبرة التريكو معانا. وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ويا رب أكون قدرت أوصل لكم المعلومة بطريقة سهلة وبسيطة. تابعوني إن شاء الله. كل شغل الأساسيات هتلاقوه عندي على القناة. ما تنسوش السبسكرايب وتفعيل الجرس واللايك والشير علشان يوصل لكم كل جديد. نورتوني والسلام عليكم.